دياكون مرقص عنده السؤال. قدس أبونا، ممكن نعرف المصطلح الإفخولوجيون، وهل هو يختلف عن الخلاجي اللي حالي بنستخدمه؟ إفخولوجيون هو الكلمة اليونانية الأصلية، والإفخولوجيون عند الكنيسة البيزنطية لا يختص بالقداس فقط، لكن بيبقى متسجل فيه نصوص الصلوات الليتورجية الأخرى. لكن إحنا عندنا اتعرب كلمة أفخولوجيون إلى خلاجي واختص فقط بنصوص الصلوات بتاعت القداس. عندي سؤال تاني بالنسبة للقداس القديس سيرابيون، هو له سمات اسكندرية أو سمات قبطية. طيب ليه الكنيسة منعت إن احنا نصلي بيه؟ مين اللي منعه؟ مين اللي أوقف القداس دي؟ ويعني ليه وقف إذا كان هو أصلا قبطي سكندري؟ السؤال يبقى أصعب من كده لما نقول طب ليه قداس القديس مرقس اتوقف الصلاة بيه؟ يعني قداس القديس مرقس بالأولى كان هو القداس القبطي بتاعنا بسماته القبطية كان يستمر. ربما يكون قداس القديس سرابيون بيتصلى في جهة ما أو في مكان ما، لكن القداس المرقسي توقف بدون معرفتنا بالتاريخ المحدد لتوقفه. ضاعت كل ألحانه ما عدا لحنين، واحد فيهم اللي هو لحن الترحيم اللي بيقال حاليا لما يكون في تذكار للمنتقلين في القداس، وضاعت طريقة الأداء بتاعته لأسباب مجهولة حتى الآن. ربما يكون بسبب الطول بتاع القداس توقف في الصلاة دي، لكن ما ناش عارفين توقف إمتى وكانت ألحانه إيه وكان بيتصلى إزاي. هو اللي اتبقى لنا النص بتاعه بس. فبالأولى قصدي من الكلام يعني مش موضوع القداس القديس سرابيون طب والمرقسي وقفنا ليه؟ ولما جم يصلوا بيه حبوا يطوعوه زي القداس الباسيلي عشان الناس متعودة على الباسيلي عشان قصير يعني. أنا مش عارف الإجابة طبعا، وبالتالي مش عارف لا دي ولا دي. شكرا قدس أبونا. دكتور نبيل رفائيل عنده سؤال. سؤال يا ابونا، صلاة الحجاب لأبينا القديس يوحنا المثلث الطوبة، أنا مش عارف مين القديس يوحنا المثلث الطوبة. القديس يوحنا المثلث الطوبة، بالمناسبة دي فكرتني بحاجة ألحق أقولها قبل ما أنساها. في أسبوع البصخة المقدسة طروحات طرح اسمه كده، طرح للقديس يوحنا المثلث الطوبة. فأحد الناشرين أول ما يقرأ كلمة يوحنا المثلث الطوبة يبقى هو يوحنا فم الذهب، فراح شايل العنوان وكتب طرح للقديس يوحنا فم الذهب بدون أي مراجع أو أي محاسب. القديس يوحنا المثلث الطوبة أسقف بصرة في الشام. في 2 اسمهم يوحنا اترسم أسقف على هذه المنطقة، على منطقة بصرة ديت. الأولاني مش هو اللي احنا نقصده. اليوحنا الثاني ده اللي اترسم واتنيح سنة 650 ميلادية هو ده اللي عمل نصوص صلوات ليتورجية احنا بنصلي بيها حاليا في الكنيسة القبطية. يعني مثلا صلاة الصلح الثانية اللي في القداس الباسيلي اللي هي بدايتها عال فوق كل قوة النطق وفكر العقل غنى مواهبك يا الله، ده للقديس يوحنا أسقف بصرة اللي هو سموه المثلث الطوبة. فولينا نصوص كتير عن من هذا الأسقف. كل ما يذكر عن يوحنا المثلث الطوبة هو أسقف بصرة في سوريا تنيح سنة 650 ميلادية. في أي أسئلة تاني لأبونا؟
شكرا جزيلا، ربنا يعوضكم. ميرسي يا أستاذ بونا.